أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم دعاء ماثورة دعاء مأثورة اللهم اللهم ربنا آتنا في الدنيا في الدنيا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار। ए अल्लाह अज़्ज़ा वजल, ए हमारे रब, हमें दुनिया में भलाई दे और हमें आखिरत में भलाई दे और हमें अज़ाब दोज़ख से बचा।